مشاهدين الأفاضل، مباشرة من قلب العاصمة الإسماعيلية مكناس مع مراسل الجريدة الرسمية مولاي هاشم مكناس، قناة تاكسي تيفي. في جريدة تاكسي تيفي ننقل لكم بالصوت والصورة مباشرة من قلب مدينة مكناس. السلام عليكم أستاذ نور الدين، احنا جينا اليوم نعرفوا الأعمال ديالك هنا في مدينة مكناس والمبادرات اللي تتقوم بها هنا في مدينة مكناس وخارج مدينة مكناس. أعطينا الصفة ديالك بعدا في الأول. السلام عليكم، ميسير نور الدين، إطار قطاع الصحة، قسم الإنعاش، مستشفى محمد الخامس. في البداية تنشكروا جريدة تاكسي، صحافة تاكسي تيفي على هذه المبادرة الطيبة اللي تتقوم بها دائما، تتبعنا وتتكون معنا. وكذلك نشكر السيد مندوب الصحة اللي فيما تنقفوا معاه في الحقيقة تيدنا بيد المساعدة، والحمد لله. وهذه المناسبة تنطلبوا من الله باش يخلي لنا سيدنا والله ينصرو ولا يطولنا في عمره، وكذلك الأسرة العلوية، والله يعطيه صحته ملكنا محمد السادس. الدكتور الأستاذ نور الدين، غادي تعرف الناس المشاهدين والناس اللي في مدينة مكناس وخارج مدينة مكناس شنو تتقوم شنو الأعمال اللي تتقوم بها. عرف الناس من الصورة، قربهم من الصورة. الحمد لله. المهم حنا كمجموعة أطر صحية فيها أطباء وممرضين وأعوان، تنقوم بحملات طبية متعددة الاختصاصات في مدينة مكناس والنواحي، وكذلك تنقوم بحفلات الختان. وتقريبا عاد مرينا بواحد الحفل الختان بجماعة عين كرمة واد الرمان، عدد الأطفال يتجاوز 40 طفل. الحمد لله الأمور دازت كلها بخير وعلى خير. وهاد الأطفال قبل ما تيمروا بهاد الختان تندير لهم واحد الفحص سريري وكذلك تحاليل طبية اللي تيخول لهم باش نقوموا بهاد حفل الختان. وهاد الأطفال تيكونوا من الأسر المعوزة اللي ما عندهمش مساكن، وكذلك اليتامى. وتن التحاليل الطبية تتقوم بها الجمعيات اللي تنقوموا معها، وكذلك المحسنين اللي تساهموا في هذا عمل الخير، وبما فيها من أدوية وألبسة والختان مجانا. أستاذ نور الدين، واش هاد المبادرة اللي تتقوموا بها واش تيغوتوا لكم الناس، واش نتوما تتقوموا من مالكم الخاص، ولا هما اللي الجمعيات هما اللي تيتكلفوا بهاد؟ لا، الجمعيات هما اللي تيعيطوا لنا، هما اللي تيقوموا بهذا العمل الخيري. وكان تنشكروا الجمعيات في الحقيقة اللي تيقوموا بهذه الأعمال، وتيكون هذا العمل في الحقيقة صعيب بما فيها من الرخص تنقبطوه من الولاية ومن السيد المندوب. تنشكروه، مثلا نعاود نزيد نشكر السيد المندوب ديال وزارة الصحة والموظفين اللي معاه بأنهم تيقوموا بواحد العمل صعيب في الحقيقة. وهاد الجمعيات اللي كاينين تنشكروهم جزيل الشكر. كاين محسنين في الخفاء اللي تيقوموا بهاد جميع المصاريف ديال هاد الأطفال وهاد جميع المصاريف، الحمد لله. وهاد الختانة يمكن تقرب الناس من الصورة، واش بالمقاص ولا باش تتقوموا؟ لا، الختان اللي تنقوموا به تيكون بطريقة طبية ومعقمة وطريقة جديدة. تنقوموا بالآلة الكهربائية اللي تيقولها ال bistouri électrique، وتيكون ختان بدون نزيف. والحمد لله ختنا أكثر من 40 طفل في واد الرمان. الأمور يومين 3 أيام توقفوا على رجليهم. تابعناكم أستاذ، تابعناكم، مشينا معكم حتى لتازا ولقيناكم تبارك الله تتقوموا بواحد الدور كبير. بتازا، وأي واحد غوت لكم شي بلاصة تمشيو تقوموا بواحد الدور كبير. ايوا حنا ماشي تنقوموا هاد العمليات الختان غير في مدينة مكناس، تنقوموا كذلك في مدينة تازا والنواحي ديالها. قمنا بعمليات الختان في مدينة الصويرة، جماعة تيدلي. العام الماضي كانوا 80 طفل، كان واحد الطاقم طبي، كنا حنا طاقم طبي من مدينة مكناس. وكذلك تنقوموا، كنا خدمنا عاوتاني كذلك في الدار البيضاء، في الرباط، في جميع المدن. وحنا موجودين وجنود مجندون من طنجة حتى للقويرة. واللي بغى دابا يتواصل معكم، بغى المهم يدير شي مبادرة ديال الخير، شي قرى ولا شي حي ولا شي حاجة ما عندهم شي محسن بغى يتطوع ويدير داكشي، واش تتمشيو؟ حنا موجودين، نعم موجودين، تنمشيو. اي واحد عيط لنا، الجمعيات، المجتمع، حنا مع المجتمع المدني وتنديروا الختان بالمنزل. مثلا هذوك الاطفال انا قلت لك تيتختنوا بالمنزل، كاين اللي مساكن اللي ما تيقدرش يمشي للمستشفيات ولا يمشي هذا. وهاد الجمعية اللي قلت لك من الاطر الصحية والممرضين وهذا، ما عندناش غير عمل الختان، تنديروا عاوتاني العمل الخيري، حملات طبيه. وكذلك اللي مهم اللي دخلنا فيه هذا العام ان شاء الله، باننا تنديروا زيارات للمرضى في المنازل ديالهم، لان تيكونوا طريح الفراش، ومرضى اللي تيكونوا في المستشفى وتيخرجوا يتبعوا الادوية ديالهم في المنزل. عندنا مجموعة اللي تتمشي للمنازل وتتقوم بهذه الادوية وتقوم لهم بجميع اللي تكتب لهم الطبيب، l'ordonnance اللي تكتب لهم الطبيب. اخر الكلمة ديالك، الناس اللي كيتابعونا والناس اللي تيحبوا نور الدين والناس اللي عزيز عليهم بحال هذه المبادرات ديال الخير. انا تنقول لكم من هذا المنبر، اي واحد بغاني مرحبا به. انا خدمت هذه المهنة وعندي مهنة ديالي الحمد لله، رانا خدام بها وتنخدم بها. اي واحد عيط لي انا موجود، يكون في المنزل ديالو ولا يكون في مكان، ولا كانت استشاره طبية ولا اي حاجة يعيط لي. الهاتف ديالي راه هاد الجريدة الالكترونية، هاد الصحيفة ديال الجريدة الالكترونية طاكسي تيفي، راه تتواكبنا في جميع الحملات الطبية بما فيها الختان والحملات ديال متعدد الاختصاصات ولا اي حاجة. وعندكم شي numéro ديال التليفون، الواحد الا بغى يختن شي ولده ولا شي حاجة ولا بغى يقوم بشي مبادرة يتواصل معكم؟ عندي les numéros التليفون، تيعيطوا لي الناس، تمشي تتواصل معنا وتنديروا لهم الختان. عندكم ال numéro ديال؟ عندنا numéro، ندير carte visite، دير carte visite ديالي. وباش نذكركم بان هاد الناس اللي تنديروا الختان تتكون بطريقة كما تيقولوا بالفرنسيه ب l'asepsie، معقمه ب les compresses stériles، بالمسائل، بال bistouri électrique. والحمد لله هذه تقريبا اكثر من 15 ولا 20 عام وحنا تنقوموا بهذا الحمد لله. وهاد الوليدات اللي تيتختنوهم كيديروا شي تحاليل؟ تيديروا؟ ضروري تيديروا تحاليل طبيه، تيديروا التحاليل ديال TP TCK وتيديروا numération formelle، عاد تنقوموا بعملية الختان. وبحال دابا وتنعطيهم ادوية من بعد. وهاد الوليدات اللي فاش يديروا التحاليل، كاين شي يمكن توضح الراي العام شكون هما الوليدات اللي ما تتختنوش؟ بحال دابا تتلقاوهم التحاليل. عندنا les contre-indications كما تيقولوا بالفرنسيه، بان الولد اللي تيكون عنده تيتسمى ميكرو، فهمتي، تيكون عنده هذا ميكرو ما تنختنوهمش. كذلك اللي تتكون التحليله ديالو ديال ال TP تتكون ماشي في les normes ديالها، تتكونش normale TP، ولا تيكون عنده فقر الدم، هادو ما تنختنوهمش. اخر الكلمة ديالك لصاحب الجلاله، الله يحفظو لينا، الله ينصرو، الله يشافيه. اخر الكلمه، حنا جنود مجندون وراء صاحب الجلاله نصر الله من طنجه حتى القويره، وحنا ملكنا تنحبوه وتنبغيوه، وحنا وطنيين ومغاربه وتنبغيو بلادنا، والله ينصر سيدنا والله يشافيه لينا والله ينصر الاسرة العلوية. وانا من قلبي الخالص تنقول هذا، وربي اشهد تيشهد عليا بهذه الكلمة هذه. وشي كلمة بمناسبة عيد العرش اللي هي قريب، عيد العرش راه بقى له شي ايام، للشعب المغربي والصاحب الجلاله. حنا تنفرحوا، هذا عرس عندنا بعيد العرس، كما كنا تنديروا شحال هذه ملي كان الحسن الثاني الله يرحمه في هذا النهار، كنا في المدارس وكنا تنديروا كي تيكون عندنا عرس كنا تنديروا حفل، كان عندنا تقريبا 10 ايام ولا 15 يوم وحنا تنوجدوا الحفل ديال عيد العرس، وحنا مازالين الان الى حد الان. واخر الكلمة ديالك، الناس اللي تيحبوا نور الدين وجميع المملكة المغربية. الناس اللي تيحبوني انا كذلك تنحب المغاربة كاملين، وتنحب الساكنة ديال مدينة مكناس، وتنحب الساكنة ديال المدينة، والناس راه تيعرفوني الحمد لله، واللي بغاني انا موجود، مرحبا به في اي حاجة.